بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد أحمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشير نذير داع شاف هاد مهد ماح منجناه رسول نبي أمي تهامي هاشمي أبتحي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم طه مجتبى طاسيم مرتضى حميم مصطفى ياسين أولى مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور مصباح آمر حجازي نزاري قرشي مضري نبي التوبة حافظ كامل صادق أمين عبد الله كليم الله حبيب الله نجي الله صفي الله خاتم الأنبياء حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمة قوي حفي مأمون معلوم حق مبين مطيع أول آخر ظاهر باطن يتيم كريم حكيم سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر كريم خليل مدعو جواد خاتم عادل شهير شهيد رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم.